مازالت المباريات الصعبة. ثم جيل حسب رأيي ممتاز، شفنا العديد من اللاعبين اللي عندهم إمكانيات جيدة، قدموا مستوى جيد ومازالوا ينجموا يزيدوا يقدموا احسن من هكا، و ça se voit اللي ثم la qualité موجودة في المجموعة هذه. كاس العرب ممكن قريبه برشا، معناتها خاطر هما ان شاء الله يمشيو jusqu'au bout، معناتها ما ينجموش، ils peuvent pas enchaîner deux tournois معناتها à la file. وثم برشا ملاعبيه تنشط لبرا من تونس، معناتها زاد كيف كيف استقطابهم ولا جلبانهم من كاس العرب يكون صعيب. ان شاء الله معناتها العديد منهم ينجم يكون موجود في المستقبل في l'équipe nationale الاولى، واحنا ال fédération والادارة الفنية وكذلك حتى على مستوى المدير الرياضي وال cellule de recrutement معناتها نحاولوا نبنيو في جيل من الصغرى يكون متواجد معناتها في المنتخب الاول، يكون في المنتخبات نتاع under 23، وكذلك ان شاء الله يكونوا موجودين في ال seniors. قاعدين نشوف مع جمعياتهم، ماهوش سهل. ممكن النسخة الماضية كان ثم بعض اللاعبين اللي ما نشطوش مع الجمعيات نتاعهم، وهذا علاش ممكن حتى الجمعيات نتاعهم تشجعت باش تخليهم يشاركوا في المباريات. احنا ممكن باش نخليو ثلاثة لاعبين اللي ممكن نجيبوهم معناتها أثناء البطولة، لكن قبل كل شيء لازمنا ناخذوا التراخيص من الأندية نتاعهم، على خاطر من غير تراخيص ما ينجموش يكونوا موجودين معنا.